بلاتي بلاتي غنديروا لكم ال plan اصاحبي، بلاتي نقادوا لكم اللعيبة مازال ما تكاترش مزيان. هكا الطبيعة الدراري، اللهم الطبيعة الخوت، انا اللهم نعيش في الادغال بحال ما هكا، ولا نمشي لهذاك البحر اصاحبي فيه المسخ، والله فيه المسخ. الموضوع ديال اليوم الدراري هو الاولمبيات، غنهضروا على حق الاولمبيات سالاو ياك الدراري، والسلاو ولا باقيين؟ يا صاحبي سالاو مشكلة، فاش غنهضروا دابا؟ فاش ما كاينش اصاحبي فاش غنهضر، والاولمبيات سالاو يا صاحبي، ما متبعينش اصاحبي. ندورو جهة الجزائر، نهضروا على الجزائر. الجزائر واقعه فيها شي حاجة؟ كتبوا لي الدراري واش واقعه فيها شي حاجة. مؤمن حسن تحياتي خويا. سمعتوا الجزائر شنو واقع فيها؟ مات الرئيس ولا مازال؟ قال لي يا صاحبي، قال لي في اي لحظة يقدروا ينضيو هذا، اولا قال لي كيتشيروا بالحجر ما بيناتهم اصاحبي. لا لا الشعب الجزائري ظريف واخا هكاك، والله الا عزازين عليا الجزائريين انا، والله ما الدراري من قلبي، والله الا من قلبي، والله حتى عزازين عليا، ما عنديش مشكل انا معاهم اصاحبي. وعلى فكرة كاين شي وحدين كيكتبوا لي الدراري ديال الجزائر، انا والله ما عندي مشكل مع الجزائريين، بالله عندي مشكل، ما عندي حتى حاجة انا معاهم، انا بالعكس انا كنبغي نضحك وصافي، فهمتي؟ كنبغي نضحك كنطلعوا عليهم، فهمتي؟ كنطلع على دوك اللي كيعايروني، فهمتي؟ دوك اللي كيبقاو يعايروا فيا هما اللي كنطلع عليهم انا، اما الدراري اللي كيحبونا اخوتي هذوك، فهمتي؟ اخوتي والله الا خوتي. هكا الطبيعة مزيانه، نعيشوا في الطبيعة ونمشيو للبحر صاحبي، المسخ في البحر. واحد الدري اليوم في الصباح صابع عليا، على الصباح كيعيط عليا قال لي والو غتمشي معايا للمحمديه، ما تمشي معايا للمحمديه، لا انا والو اخويا ما نمشيش للمحمديه. واش انايا هادو كاملين اللي في البحر كلهم غادي لجهنم ونمشي من عندهم، وانا انت شداني انا اخويا، ترى العالم بقاو هنا ولا لقينا شي بريريكه تما في الجنة، فهمتي؟ ودوك راه غادي لجهنم اصاحبي، دوك انت مخلطين اصاحبي، وترى mix او كاتبين فيه بحر ديك المحمدية، ماشي جيت الدريجات، لا الاخرى اللي من اللي ما سميت كيقولوا لها كاع، والله ما عرفت بلاتي نتفكر سميتها. كاينه الدريجات وكاينه ما عرفت الاخرى اللي من اللي مشاو لي السميات باش تعرفوني ما كنمشيش انا للبحر، والله ما كنمشي صافي، انا حاقد على البحر. كاتبين فيه للرجال والنساء فقط، ولا فكوا نتوما ومخلطين اصاحبي. وانت علاش من الحماحم هادو ديال المغرب دابا ما يديروش ليهم تما بحال هكا، فهمتي؟ الحماحم تما يديروا لهم بحال هكا، الحماحم كتوقف حدا الباب ديال العيالات يبداو يتشيروا عليك بالسطوله. وشو البحر اصاحبي، ترى الخيوط اصاحبي، ترى سترينكات. انا كنشوف داكشي الدراري في الفيديوهات، والله انا راه ما مشيت، انا ما معاهمش، انا قلت لكم راه ما معاهمش. واش انا معاهم؟ انا راه ما معاهمش اصاحبي، انا راه دايز، فهمتوني؟ انا راه دايز اصاحبي، انا راه ما معاهمش اصاحبي. واش حتى العيالات والدريات اصاحبي اللي عندها شي مصاصط مزيانين كتمشي تبينهم وكيديروا هذوك الخويطات، فهمتي؟ دوك السترينكات والناس كتشوف، ترى مشيتي تما ما تبقاش راجل اصاحبي، والله تجي في العشية والله بقيتي درتي حاجة ولا صافي شبعتي، فهمتي؟ كلشي شتي، اش بقى شنو بقى خاصك؟ يلاه ما كاينينش موين الصابون تما كيبيعوا، راه قال لي كاينين موين الصابون تما، كاينين تما في البحر اصاحبي. الدراري 2025 ما غيبقى لا اداب لا اخلاق لا توزق، ما كاين تخسر الهضرة، والله ما نكذب عليكم. الدراري ديال التيك توك، راه الادارة ديال التيك توك قالت لك السيدي، صيفطت لي واحد ال message الصباح قال لك اي واحد يتميز باخلاق عالية سوف يحذف حسابه. والله ما نكذب عليكم الدراري، برا جاني message على الصباح، ما عرفتش كيفاش غنوريه لكم، كيفاش خصني نوريه لكم. message على الصباح جاني من الادارة ديال التيك توك، من تيك توك ما كيصيفطوش لاي واحد، كيصيفطوا لدوك الواعرين، فهمتي؟ قال لك اذا كان كاتبين لي بحال ما درت لها الترجمة، فهمتي؟ درت لها الترجمة، يعني كيصيفطوا ب l'anglais هما، فهمتي؟ ب l'anglais ولا ندير لها الترجمة، وهي الترجمة خرجت لينا هكا. الا كان هذاك اللي كيترجم عندي، هذاك المترجمة، هذيك الاله المترجمة اللي كانت انت ديما ما كتخرجش ليا داك الشيء صحيح، فهمتي؟ انت بعض الخطرات كنبدا نتراسل مع دوك الدريات في الماسنجر، دوك الكوري، فهمتي؟ وكندير الترجمة وديما كنوحل، فهمتي؟ ما كنكملش. دابا مثلا نشرح لكم. دابا كاين شي دريات كيبقاو يصيفطوا ليا في الماسنجر، كندا ولا امريكان وما تقول لهم، فهمتي؟ وكندير انا الترجمة وكنبدا نصيفط لهم انا وكنبقى نتواصل معاهم، ولكن كنوصل للباب المسدود ما كنكملش، فهمتي كيفاش؟ بعض الخطرات كنقول لها مثلا واش تجي عندي للمغرب، ما عرفتش كيكتب ليها هو، فهمتي؟ ديك الترجمة ما عرفتش كتكتب ليها، وكتكتب ليا هي ثاني شي حاجة، ومني كنترجمها وكنقراها كتقول لي ما داكشي غير مطابق، ماشي واقع، فهمتي؟ داكشي ما تفهميش، وقال هذوك سيرفورات ولا ما عرفت خويا. ودابا هاد الادارة ديال التيك توك صيفطت لي داكشي مكتوب ب l'anglais، رسالة قريتها درت لها الترجمة، لقيتها ادارة تيك توك تنصح منشئي المحتوى الذين لديهم اخلاق عالية ومبادئ بحذف حسابهم. فهمتوا؟ alors شنو باغي دابا؟ ولكن قال لك من هنا شحال باقا؟ 25، في 25 غيبداتش. شي وحدين كيقلبوا على البيطه وشي وحدين دوك النصابه. دابا كاين البيطه لا والو، غيتحذف في الحساب ديالك الا كنتي كتهضر زوين. الا كانت الدريه خصها تعلق صافي، خصها تولي دير السوتيامات و string، فهمتي، وتطلع live. والدري تا هما نقول لكم الدراري شنو خاصهم يديروا، الهضرة الخاسرة، وتا هما يحيدوا الحوايج، حيدوا الحوايج، فهمتي، حيد الحوايج صافي يا صاحبي، حيد الحوايج ديالك وطلع، طلع الصون والو، فهمتي، والو طلع والو، تدير المهم باش يلاه تجي معاهم تعادل، وهذيك الساعة الحساب ديالك غيطلع وغيبداو يكبسوا ليك. وعرفتي دوك المغاربة راه كاينين المغاربة، ترى اصعب شعب في العالم هو المغرب. المغربي راه ملي كيتفرج فيك كيبدا ينعلك في والديك اصاحبي، التفاهة وهادي، وناري تقول هنا هذا راه امام الشافعي ولا شي حاجة، ولا هو اللي كيبقى يشجع في داك الشيء. والله ما نكذب عليكم، كتدخل لعند شي دريه كتلقاها معريه شي صاق ولا شي بزول مدلي، وتلقاه هو كنشوفو من في البروفيلات ديالهم كيبدا يكتب لها فينا الزين الله ينور عليك، فهمتي، كيبقاو يكتبوا لهم وكيشجعوهم، والله الا كيشجعوهم وتا هذاك خونا داك العور، داك القهوة اللي كيبقى يشطح كيدير الحزام تا هو، فهمتي، واحد تخيل راه في فرنسا كيعيش ولا ما هو الاصل ديالو مات من الصويره، من حاحه، فهمتي، من حاحه، وكيمشي ومشى واقيلا عاش في فرنسا ودار الوراق ديال فرنسا ولا كيشطح في تيك توك. شيخه هو كيقول لي، هو مسمي راسو شيخ، فهمتي، هو شيخه وكيبقى يشطح. عرفتي شحال عنده ديال التفاعل صاحبي؟ واو، انت هذاك عرفتي شنو هو؟ والله هو ماشي راجل، ماشي راجل. وشوف شحال عنده ديال حنا ماشي حاسدينو حنايا دابا. انا الحمد لله بالرجوله ديالي جبت لي العبد ديال مو داك التفاعل، سير وفعل. انا بارك عليا واحد كميشه ديالي كيقول لك اللهم كميشه نحل ولا شواري دبان. دابا هو راه عنده شواري دبان، والله ما نكذب عليك، لا صافي كيتفرجوا فيه ولكن راه عارفينه ماشي راجل. تخيلوا معايا انتم القضية، كيتفرجوا فيه ولكن هو ماشي راجل، وها هو عطاوه مليار، ربح مليار في التيك توك ودار الفلوس، وراه ماشي راجل اصاحبي. ترى كيخرجوا للشارع كيبداو يعايروا فيه، فهمتي، ماشي راجل. ولا هذا هو المشكل. عرفتوني على من داوي الدراري ياك صافي بلا ما نسمي. حيت هاد الايام اصاحبي راه قوادت في المغرب ديال بصح، والله حتى قوادت بالله. تصور كتسمي شي واحد، ترى داروا لهم دابا ديك، داروا لهم واحد الامن خاص، فهمتي، يلا ولا جديد في المغرب، امن كيتسمى السيبرالي واقيلا، امن بحال ديال الالكتروني، فهمتي، خاص بهادشي، خاص بهادشي. دابا مثلا انا لا سميت شي واحد دابا وعايرتو كيورك على بوطوله، ما عرفتش انا هاد البوطوله، انا عارفين نتوما انا راه حدي هكا، انا ما نقدرش نزيد هكا ولا نزيد هكا، نورك على شي بوطوله مشى كلشي، فهمتي، انا راه هكا صافي خدام، ما نبقاش ما كنتعمقش اكثر، فهمتي، ما كنعرفش. دابا هما كيعرف كيورك على شي بوطونه بحال كيتسجل هادشي ولا كيتسكرينا ولا ما عرفت، المهم كيديه اليوم هذوك الامن تاعهم، فهمتي، كيشوفوا داك الفيديو كتمجي عندهم هذيك خاصة ديالهم، صطافيط خاصة، ماشي صطافيط ديك الامن الوطني، وحتى عندهم صطافيط اخرى خاصة ديالهم هادي، وكتمجيه معاهم. شوف تي في، شوف تي في تي تابع عليهم، فهمتي، شوف تي في تي تابع عليهم وكيتموا جايين. لقد تم اعتقال سيف. لا اخويا احجاركم يشدوكم اصاحبي، انا ما معاهمش الدراري، انا كنقول لكم انا ما معاهمش، انا حسبوني بحال مصري عايش في المغرب، فهمتي، زوين هاد اللعيبة، حسبوني بحال انا مصري وعايش في المغرب. حتى شنو هو هادشي وقع؟ مال الدراري تكبتت، قلت لكم راه باقي ما فاهم والو، انا راه حتى كتخرج ليا شي لعيبة، فهمتي. المهم ما علينا الدراري، انا ما معاهمش، ما نسمي حتى شي واحد، ما فينا خويا ما نمشيو للحبس. هاد الايام راه شي داخل وشي خارج، فهمتوا كيفاش؟ دابا كاينه واحد الفئة كتدخل، ودابا راه كاينه واحد الفئة خرجت. هاد الايام راه خرجت واحد الفئة، وعرفتي دايرين عليها وما بالطباله والغياطه والزطراطه، وانت شو على وقت الصح. راه قال لك سوف ياتي على امتي زمان يعز فيه الشعراء ويهان فيه العلماء. ها تشوفوا انا كنتهان قدامكم الدراري، والله كنتهان صح. بلاتي ندير لكم هذيك اللعيبة ديال الكتوبه باش نبان عالم، فهمتي، بلاتي واحد اللعيبة الدراري ها بيني وبينكم، فهمتوا، باش نبان انا عالم صح، مالي ما نستاهلش، تحيد صافي وليت عالم. نعاود هذيك اللعيبة قبل ديال التيك توك، سكريني هاد اللعيبة، سكريني بلاتي نطلع عليكم، بلاتي نطلع عليكم هاد اللعيبة هنايا ونشوفوها منين كيطلعوها. بلاتي نتفكر الدراري، بلاتي نتفكر، ما حافظش والله. ها كن وراني واحد خونا قال لي غتحيد هادي مثلا هكا، انا حيدناها دابا هكا زوين ياك. بلاتي نطلع لكم هاد اللعيبة هادي، كنديروا ليها هكا نقسموها على جوج، فهمتي، وغنطلعوا هادي. ها هي طلعت صافي مزيانه. يلا الدراري ديال التيك توك راه قال لك اسيدي بلاتي نعاودوها من الاول، فهمتي، باش تجي ناضي. راه كاينين دوك صحاب التيك توك تما صاحبي كيتسناو في هاد الفرص، مقاودة عليهم، فهمتي؟ دابا داك الصفحات ديالهم صحاب فيسبوك صاحب ما كيبينش وجهه، فهمتي؟ وما كاينش صاحب ملي كيديرك نتايا، فهمتي؟ كيترزق منك، فهمتي؟ بحال دابا انا جي نسترزق وليت رزق، وفهموا انتم هاد اللعيبة. دابا انا جي نترزق ولكن انا وليت رزق، كياخذوا الفيديوهات ديالي وكيلوحوهم وكيسترزقوا منهم، وانا ما كنسترزقش. ملي كنبغي نلوح انا الفيديو ديالي كيقول لي ان المحتوى معاد استخدامه، فهمتوا كيفاش؟ والله ما نكذب عليكم الدراري، والله يسهل عليهم، والله زيدنا من حسد شي واحد، الله يسهل على كلشي، فهمتي؟ ها ديروا شي لعيبة قولوا كنشكروا سيف ولا، فهمتي؟ هزوا بيا ماشي طيحوا بيا، كتاخذوا دوك اللقطات الخايبين بحال واحد الوحدين، واحد الوحدين. اما اغلبية الله يعمر دار دوك اللي كياخذوا الفيديوهات ديالي، كاين شي وحدين كياخذوا دوك اللقطات الخايبين اللي كنكون كنسب ملي كنت قبل ما نعرف هذا القانون راه خرج، فهمتي؟ قبل ما نعرف راه داروا امن خاص وداك الشيء كنت سايب، ولكن انا تبت هاد الدراري والله تتبت. ملي شفت صاحبي شي وحدين داخلين الحبس، شي وحدين يلاه كيدخلوا دابا كيجمعوا فيهم كيحسبوا فيهم. دابا اش كيديروا؟ دابا الامن هذا مثلا انت كتعاير في الفيديوهات كيربطوك، وكيمشي واحد الاخر حتى هو كيربطوك كيربطوك كيربطوك، كيجمعوا سلسلة سلطة ديال بنادم فيها واحد 20 وكيجروهم، فهمتي؟ كيدخلوا ديالهم للحبس والله، وكيطلقوا 20 اخرى كتخرج. هذوك تما كيكونوا دوزوا واحد، كاين اللي 6 شهور كاين اللي عام، فهمتي؟ كيخرجوا، وهذوك اللي كيخرجوا راه فيلم، راه هبلة والله حتى هبلة الدراري. دابا هذوك اللي كيخرجوا كتزيد الشهرة، والله حتى كتزاد الشهرة. دابا ملي كيكون بحال دابا انا مثلا شي دابا انايا ما كيعرفني شي واحد، فهمتي؟ مقاوده عليا، فهمتي؟ باقي انا باقي ما واصلتش ديك المرحلة ديال مثلا بق فرقع، باقي كنمشي في الطرام وقليل اللي كيعرفني، فهمتي؟ مثلا بعض الخطرات كنكون راكب في الطرام كنلقى الدراري والدريات كيعرفوني، مثلا في ايام المدرسة ملي كانت القراية كنلقى الدراري كيعرفوني، الدراري الصغار كيتبعوا، فهمتي؟ كيشوفوني كيبداو غوتو سيف سيف كيعرفوني. بحال دابا هاد الايام كاينه العطلة كنمشي مع دوك الطبقة الشغيله حتى ما كيعرفونيش اصاحبي، حتى والو، ولا ما عاد كيعرفوني وما كيقولوا هذاك بوعر، فهمتي؟ ما كيتسوقوش ليا، وانا كنحس بالنقص، فهمتي؟ ما كيعرفونيش، ما كيدويوش معايا، ما كيحاشيوش ليا، فهمتي؟ وانا في ديك حيت كاملين هادو اللي كيديروا الفيديوهات كيوصلوا لواحد المرحلة ملي كيتعرفوا كتولي فيهم واحد اللعيبة بحال كيولي حاس بكرهو، فهمتي؟ ملي قوتها الامن كاين، لا لا والامن كنضحك، الامن انا والله حتى كنضحك، فهمتوا؟ وكيكون واحد اللعيبة كيولي كيحس براسو مغرور، فهمتي؟ وهذيك انايا داروها فيا صحاب المدرسة، فهمتي؟ ملي كنطلع للطرام ولا في طوبيس وهادي كيبداو يغوتوا عليا سيف ما سيف صافي، وكنتحل انا، فهمتي؟ كنحس براسي شي حاجة وانا راه والو، فهمتي؟ دابا هاد الايام مع المدرسة ما بقاتش هذيك الطبقة الشغيله صاحبي، ما كيتسوقوش ليا والله، ما كيتسوقوا ليا الدراري برا، ما فهمتش مناش انايا صاحبي. هذا هو ال plan الدراري والله ما نكذب عليكم. ودابا سيدي قال لك اسيدي دابا مثلا بحال دابا انا تشديت ودوزت واحد 3 شهور وخرجت حتى غنتشهر، وليت نتشهر بالله كاع دوك الباجات اللي كانوا ياخذوا الفيديوهات ديالي ما غيبقاوش يلقاو فيديوهات جداد، فهمتي؟ صافي وغيوليو يهضروا عليا يقولوا سيف لقد اعتق بلاتي نطقوها مزيان اصاحبي، حنا في البث المباشر. اعتقيله حتى صحيح حنا مالنا خويا على اعتقيله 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 اعتقيله. انا دابا بهذا مرك ليا على ودني وما كيخلينيش نخرج الكلمات، مخرجات الكلمات ما غير واضحة، فهمتي؟ راه ماشي مني انا، راه كنطقها مزيان، راه هاد الباف، فهمتي؟ مني كان كيقول لي في هذاك خونا قال لي خاصني نتقلوا ليك باش الكلمات يكونوا مفهومين للمتلقي، فهمتي؟ دابا انا واخا نهضر راه هذا هو اللي محكم في مخرجات الكلمات ولا مخرجات ولا شي بحال. دابا راه كنطق مزيان الكلمات وهو ما كيخرجوش لكم قادين، وانا لا بريء منكم، فهمتوا كيفاش الدراري؟ ودابا هو سيدي قال لك سيدي ملي كيدخلوه داخل ما عرفتش كيديروا ليه، فهمتي؟ ملي كيشدوه هذوك الشرطة الالكترونية ما عرفتش كيديروا ليهم، فهمتي؟ والله ما نكذب عليكم الدراري، ما عرفتش كيديروا ليهم وكيخرجوا غلاط وزوينين، وكاين اللي كيربي الشعر حتى لهنايا، فهمتي؟ بحال كنت تقول هذاك شقشق بن قمقام ولا، فهمتي؟ الشعر حتى لهنايا والنضاضه والطبال. والله ما نكذب عليكم الدراري، ترى بحال ناجح في الباك، اش من ناجح في الباك؟ ناجح في الباك ما يديروش عليه هكاك، حتى صاحبي بحال كيديروا ليه عرس، فهمتي؟ عرس وكيستقبلوه بالغيب، كلهم هذو اللي خرجوا من الحبس كل الا الملولي، ناري سميت ياك، لا الملولي ظريف مع هو تا هو داخل مع البوليس، فهمتي؟ تا هو بوليسي. الملولي انا ما بيني وبينه الخير والاحسان، فهمتي؟ هذاك الدري والله سيدي ظريف، هذاك الملولي والله انا ما كنعرفو وما كيعرفني، فهمتي؟ وما جي ما عندها علاقة بال social media لا. هذاك الدري انا اللي تيبان ليا ما كيظلمش بنادم والله، هو مقابل l'entraînement ديالو وتا هو غلاط اصاحبي، غلاط هذاك القلاوي يا صاحبي، ما عرفتش كيدير تا هو اصاحبي. كلهم مشاو ولاو كيديروا ديك اللحسه. اللحسه خصني ندير الزمن بوها انا اللحسه مالها. كيفاش الدراري كتبوا لي كيفاش هاد اللحسه؟ شو صاحبي كنبان انا صاحبي محكور صاحبي. داك النهار من الاول ما عرفت كيفاش كتحلف عليا، قال لي غنجي نمعس دين امك، مشى يمعسني دين امه هو، وهذيك l'entraînement ديالو انا نضرب عليه في ال zéro ونروض الحيان. ترى اللي حقر القلده كيبقى عليه التقليد، اللي تخلع من القلده يبقى عليه التقليد. ونكبتها مع دين امه انا راود carrière، مالو يخلعني هو جاي ما عرفت منين جاي، انا ديك تازا ولا هو كيقول لي انا ولد فاس. اش من ولد فاس؟ حتى ولاد فاس راه ما بقاتش شي حاجة سميتها ولد فاس، اغلبيتهم الحياينه ودوك جباله ديال تازا، هذوك النواحي ولاد جامع وداك الشيء كاملين ماشي في فاس، ما عندهم علاقة بفاس. فاس راه بقى فيها البني ديال بكري صافي، اما دوك السكان كلهم لاجئين. واش فهمتوا كيفاش؟ بحال دابا حنايا، دابا انا ولد carrière، فين ولد carrière؟ ما بقاش carrière. ودابا انا سوي يقول لك راه ولد الهراويين، وسير حتى الهراويين، والهراويين راه لا الهراويين زوينة الهراويين الدراري، الهراويين والحلحال كلهم زوينين والله الدراري، ما نكذبش عليكم. حتى انا كنت واخد فكرة غلط والله، حتى احسن سكنه هي الحلحال والهراويين. مشيت مؤخرا للحلحال، واو صاحبي فيها واحد الضايه قداش، واه بحال piscine صاحبي، ديري لي بحر تما الدراري والله، بحر الحلحال فيها بحر. وتخيل معايا كازا فيها بحر في عين السبع، وهكا عاوتاني كاين بحر ما عرفت منين جارينو من تحت، واقيلا الدراري واخدين شي تيومال لتحت ديال كازا وداو للحلحال. واش فهمتوا كيفاش؟ والله ما نكذب عليكم بالله، الحلحال فيها ضايه ديال المصح اللي طاح مشى. وهادشي اللي كاين الدراري وصافي هذيك اسيدي، وداك الغياطه والطباله زطراطات زطراطات والاخر فرحان، فهمتي؟ هذاك خونا حباس، هذوك اللي خارجين من الحبس، فهمتي؟ كاين بزاف ماشي واحد. انا شوف كاين شي مخورين تيبقاو يطاقيوني ويقولوا لي حكا والاخر، ما عندي علاقة انا لا ب X ولا ب Y، يمشي كل واحد يمشي يتقود، انا لا معاه حتى واحد، انا لا بوحدي انا، فهمتي؟ انا غادي بوحدي في الطريق اصاحبي، انا لا بوحدي. المهم كاع هذوك اللي شفتهم انايا، ديك امي حادة ولا ما عرفتش كيقولوا لها امي شي لعيبة، حتى هي خرجت الطباله والغياطه، هذاك ولد فلانه حتى هو كيتسمى على مواتهم اصاحبي، ولد فلانه، فهمتي؟ ولد السعديه، ولد حليمة، ولد هذوك كاع اللي كتسمى على مو ماشي راجل. حتى الراجل الدري راه كيتبع الخروف، راه كيتبع بواه، شكون كيتبع مو؟ الخروف كيتبع مو، الخروف هو اللي كيتبع مو. اما الدري الراجل اللي كيتبع بوه، واش انت دابا مغربي؟ باك مغربي، باك مغربي وامك جزائري، اش غتقول لهم انا مغربي ولا جزائري؟ راه تبع باك اصاحبي، راه باك هو اللي وداير ما هي تناك. لا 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 ندخل في المقاول، لا لا لا، ما هي بصراحة اللي ماشي بواه مغربي ما هي لا لا لا، انا ما شغليش انا في هادشي اخويا، اش دخلني لهادشي؟ لا الدراري ديما زيروا معايا، راه عارف اش كندير انا، راه ما منهمش، وانا راه من صافي راه وليت ضابط شغلي. في الاول كنت داوي، فهمتي؟ ولكن جاني تبراو مني الدراري والله، ترى صحابي ما نخبي عليكم والو، عزازين عليا والله تتبراو مني، داروا لي جمع راسك. علاش تخلعت واحد السيمانة ولا مخلوع اصاحبي، كتخشى بالباطا ال PC ما بقاش يشعل دين امو، والله ما بقاش يشعل. جاني واحد التليفون مقود من الرباط، والله من الرباط صاحبي غيعيطوا لي انا صحاب كازا، ما كيعيطوش لي صحاب كازا، صحاب كازا كاملين ماشي ما يقدوش عليا، انا ما محسوبش عليهم اصاحبي، انا ما منهمش. دابا فهموني، انا ما منهمش، كيعيطوش لي صحاب كازا، فهمتوا؟ دابا انا جاني تليفون من الرباط، ما عرفتش منين جهة، فهمتي؟ ما عرفتش انا جهة انا. المهم جاني من الرباط قال لي غتدخل سوق راسك ولا غنجي نقاد، والله ما نكذب عليك صافي وانا نتصرف صافي خويا. تم غادي انايا ما عرفتش كيديروا لي تما، فهمتي؟ وشوف تيفي حتى هي راه عندها يد في القضية، فهمتي؟ يعني شوف تيفي النهار اللي كدير التفاوضه هي اللي كتشوه، هي اللي كتجي كتنشرها اي عام، فهمتي؟ كتقول لهم شوفوا هاد خونا ها هو داير المشاكل، فهمتي؟ وكتشهد عليك، فهمتي؟ وكيديوك للحبس. النهار اللي كتخرج كتلقاها واقفة على الباب وفراسها هي انت غتخرج. النهار اللي كيبغيو يخرجوك كيعيطوا لها هما، كيقولوا لها غيخرج فلان وفلان وفلان، اجي ديري سبق صحافي. ولا ما عرفت واقيلا مولاه هو المدير ديال عكاشة 100% ياك الدراري بحال والو. انا شاك فيها هذيك شوف تيفي مشروكين فيها جوج، المدير ديال ميريزكو والله ما الدراري ديال تيك توك ديروا هاد اللعيبة، ديروا الدراري ديال تيك توك ديروا هاد اللعيبة. مول شوف تيفي عرفتوا شكون هو؟ مولاها هو المدير ديال ميريزكو، مشروكين فيها جوج، المدير ديال عكاشة والمدير ديال ميريزكو، هما اللي مشروكين في شوف تيفي. والله الدراري ثقوا بيا، هي اللي كدير الفضيحة. النهار اللي كتخرج انت من الحبس هي اللي كتبدا تطبل لك في نفس الوقت، كتقول لك لقد خرج غليظ، لقد خرج بصحة جيدة، انه سوف ينطلق من جديد في العالم الفضائح. والله ما نكذب عليكم الدراري بالرب، هادشي اللي واقع، هادشي اللي واقع. وهي هذيك اليوم بارك كنتفرج في داكشي، هادو اللي خرجوا من الحبس، فهمتي؟ هادو اللي خرجوا من الحبس كنتفرج. انا لقيت، فهمتي. طاقاو لي الدراري لاحوا لي داك الشيء، قالوا لي راه خاصك تهضر لينا على فلان وعلى فلان. قلت لهم انا ما معاهمش اخويا وما نبقاش نسمي. وجاني تليفون من الرباط قالوا لي غتدخل سوق راسك ولا غنجيو نقاد امك بحال ما بقى صاحبي، ما عرفت شكون هو اللي عيط لي. 100% انا شاك غيكون شي كاتب ديال اخنوش ولا بحال ما فهمتي. كنت درت واحد، كنت هضرت ديك الخطرة على الاخنوش، فهمتي، فاش قلت لكم غنستريمي في البرنامج تما هذاك الفيديو واصل راه حيدته واقيلا كدير والله ما عقلت، ما الخلعة ما بقيتش دخلت انا كاع وما بقيتش صليت وكنت صافي قلت غنحبس انا من هادشي، فهمتي. صافي كنت خديت قرار بان غنحبس. ما كنتلاقى مع الدراري في الزنقة وكيعنقوني وكيقول لي انت شتك اصاحبي ما بقيتي درتي لينا والو، مالك ما مالك، وانا فهمتي انتم عزاز عليا وما ولفتكم، فهمتي. بحال دابا وليتو جزء مني، اش خلاها كوبنهاغن جزء من الكبده، ما عرفت منين واخذ حتى هو ديك اللعيبة ديال جزء من الكبده، فهمتوا. وهادشي اللي بان ليا صافي. وانا غندير استراتيجية جديدة، انا ما نبقاش نسمي شي واحد اخويا يمشيو للحبس ما يمشيوش للحبس، ينتحروا بيناتهم اخويا. انا نتوما صحابي غنجي نجمع معاكم وانا راه ما معاهمش وما غنبقى نتفرج حتى في حاجة. وهذاك اليوتيوب راه غنحيد ديال ماشي la chaîne ديالي، la chaîne ديالي غتبقى خدامه. الدراري دخلوا تابوناو، فهمتي، دخلوا تابوناو وديروا الكومونتيرات، زعزعوها زعزعوها زعزعوها، راه تحقرنا في هاد البلاد الدراري، خلونا نطاكيو دين امهم هاد ولاد. لا قالوا لي ما تبقاش تخسر الهضرة. دابا انايا خصني ما نبقاش ندير تيك توك واليوتيوب في دقه واحدة، فهمتي. دابا التيك توك قالوا لي خسر الهضرة، واليوتيوب راه ما قالوا لي والو. انا اليوتيوب والله ما نكذب عليكم راه قالوا لي انا من الرباط، فهمتي، جاني تليفون من الرباط قالوا لي ما تبقاش تخسر الهضرة غنجيو لك نديروا لك نفعلوا لك. ما يكونش هذاك جلوطه 100%، ما عرفتش انا شكون والله ما عرفتش. انا ما مزريش من دين امو انا هذا اللي دوا معايا، بان لي اداري ولد الحرام، فهمتي. هضر معايا اللغة ديال الادارة، فهمتي، قال لي واش فلان بن فلان، فهمتي، هضر معايا بسميتي وكنيتي الفري، فهمتي صافي. وقال لي داك الشيء اللي كدير راك غادي مزيان، قال لي ولكن ما تبقاش تخسر الهضرة غنجيو نديرو امك نقادو بحال ما هكا. والله ما نكذب عليك، شكون هو اللي غيجي قادني ما فهمتش انايا، ما تكونش ما عرفتش اخويا شنو هو هادشي. قال لي حنا راه صحاب الرباط، والله الرباط شكون غيكون فيها؟ اخنوش البيرو ديالو في الرباط غيكون اخنوش داير ليا القالب هذا، فهمتي، بيض الريم، فهمتي. والله يدير مو تندير عليه حلقة النبي حولت اليوتيوب دير لا اخنوش احسن رئيس حكومة في العالم والله. نصيفط لي اليوم يدوي معايا الاخر الله يخليني بلا ما عاد عاوتاني واحد خينا صوت والله هذا صاحب باين دوز حتى فين يبان هذاك الياس القاروري ولا صوته مقود، فهمتي. قال لي راه غنجيو عند دوك الكازا وغنعلقو دين امك، فهمتيني صافي. وانايا طفيت كلشي، فهمتي، حيدت البريزات حيدت كلشي، فهمتي. خفتهم اللي يدخلوا لي من الويفي ومن داك، طفيت كلشي سكرته، فهمتي صافي. وليت نخرج بالليل وندخل صافي تنشوف البلاصة. هذا السيمانة ما وقع والو، فهمتي، ما وقع والو، ما جا عندي حتى واحد صافي. دابا راه ندير لهم اليوم هاد stream هذا غنشوف. لا عيطوا لي اليوم الدراري مشوني مشتخ، انا اش بغيت في هادشي اخويا، انا دريويش، فهمتي، واش دخلني لهاد العالم؟ ما قالوا والو. غدا غنتجهد عليهم الله يدير، غدا غادي ندخل طاولة وعرض في اخنوش، غنجبد لي كاع الدواسه، عندي دواسه مقودين صح ديال ستالاسيونات، فهمتي. دابا الدراري بلاتي دابا الدراري اللي كيعرفوني شخصيا، فهمتي، الدراري اللي كيعرفوني شخصيا ولاد الحي محمدي، الدراري ولاد الحي محمدي كيعرفوني انا. دابا انا كنستريمي والله ما نكذب عليكم، الدراري ديال المغرب وديال الجزائر ما شوفوا نتوما تفرجوا وسكتوا ما ديروش حتى تعليق، نتوما ما داخلينش معانا نتوما، فهمت، نتوما صحابي تفرجوا من حقكم تفرجوا فابور ما تخلصوا ما ديروا حتى حاجة، ما ديروا حتى حاجة وما باغا فلوسكم اصلا طايحة صح، واخا كاع ديروا لي داك الدعم فلوسكم طايحة صح. دابا فهموا الدراري تاع المغرب، انا كنستريمي دابا اقسم بالله تا فوق واحد الارض تاع افريقيا، وافريقيا راه معروفة ديالهم والله تا فوق منها، فهمتي. الدراري ديال الحي محمدي عارفيني فين كاين انا، والله تا هايا كنطلع من الشرجم كيبان لي الحيط ديال ال dépôt ديال اخنوش. علاش هو عيط ليا من الرباط ما عرفتش هو، انا شاك، فهمتي، الشاك زعما قال لي راه غنجيو ندير امك نحيدوا لك داكشي من تحت، فهمتي. انت دابا انا بحال فوق الارض ديالو، الارض ديالو والله الا الارض ديالو الدراري برا اكبر منين الانطلاقة ديالو، هو كيقول لكم اخنوش ولد الحي محمدي، ولا انا دابا حدا دارهم والله حتى حدا الدار ديال اخنوش، الانطلاقة ديالو كانت من هنا هي حدايا. داري غنقوت واقيلا هادشي ما خصنيش نقولو كاع صافي. لا صاحبي هو اخنوش، فهمتي، لا صاحبي هو واحسن حكومة في العالم، فهمتي، في الخوي الخاوي وصافي، واحسن حكومة بغيتي، فهمتي، يعني كثرت من ال chômage الله يخليها لينا، فهمتي، وهي كما هي. كون راني باقي كنحوف راه صاحبي في شي شركة، فهمتي، راه هما صافي صعبوها علينا ما لقيناش الخدمة جينا هنايا عندكم، فهمتي كيفاش. ودابا انا جيت عندكم صبروا معايا. تجي شي حكومة جديدة ودير لينا ثاني افاق اخرى ونخدموا، فهمتي، تكون الخدمة وهذه، ونمشي اخويا نخدم. انا قرب لينا هاد المشاكل، انا ما فاهم والو، انا مشعلين ليا البطولات وديالو، وانا ما عرفتش فين دايز دابا. نقدر نكون العالم كامل كيتفرج فيا الدراري بحال والو، ياك واش دابا العالم كامل يقدر يشوفني، الجزائر تامة. وليت انا كنغامر اصاحبي، مغامر، انا وليت مغامر الدراري برا. تدبر راسها تبكي على امها، حتى انا راه ما كاينش، حتى انا هما كيمشيو للحبس اصاحبي كيخرجوا غلاط، فهمتي، وليت خرجوا غلاط. حتى كندير امهم مخشي في واحد، لا لا غنبين، فهمتي. حتى كان مقود عليه وضعايف، مشى للحبس غلاط وجاي خارج بالشعر، وديك خيتي حتى هي اللي حتى هي كانت مشدودة، حتى هي خرجات عرفتي كي دايرة الفورمة عندها وصافي. وشوف تيفي، لقد خرج، إنه خرج بصحة جيدة، سوف ينطلق من جديد في عالم الفضائح والتفاهة، فهمتي، كتشجع شوية. ثاني كدوز واحد يبان لها ثاني الزهر عندو تفاعل ولا كثير، القضية الدم بقات مزيان، كيعيطوا ليه كيقولوا ليه شوف غتجي عندنا غدوز معنا واحد الحلقة عندنا في المقر ديال شوف تيفي. كيقول لهم هو لا كنقافز، فهمتي، لا كنقافز بحالي انا، فهمتي. كيقول لهم شحال غتعطيوني؟ قلت ما يمكنش ليا انا مثلا دابا يعيطوا لي شوف تيفي ما نمشيش عندهم، شكون هما شوف تيفي بعدا، شكون ولا هما اللي غيستافدوا؟ نمشي انا يبقاو يتمرقنوا عليا، يبينوني في شي صوره منحطه، ناري واعر منحطه، فهمتي، يجيبوني شي صوره يحطوني انا ويبداو يتمرقنوا عليا وادي وادي وادي، وكيجيبوا شي صحفيات. اصلا هذيك الصحفية بحال بغيت تقول دوك اللعابه اللي كيكونوا كيدوزوا اوروبا، ومني كيساليو من اوروبا كيمشيو للخليج، ومني كيساليو من الخليج عاد يجي كينهي المسار ديالو في البطولة الوطنية. هذوك هما الصحفيات اللي عاد شفتيهم، فهمتوا كيفاش؟ كدوز هي الاحتراف في الخليج، كدوز النوبة الاولى الامارات، اول مرة كتمشي كتكون باقا ناضيه، فهمتي، باقا بياسه، كتمشي للامارات هي الاولى. من بعد الامارات كتبقى تخابط طق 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 طق، كتجمع صريفه في الامارات. هاد خونا ديما كيدير لي ال plan ديال الدراري، خصهم تشرحوا لي، ياك ماشي واحد بغا لي لاش. المهم ملي كتجمع صريفه في الامارات وكتدبر على راسها مزيان والموتور كيبان لها بدا كيبوري، كتاكل العصا بزاف، فهمتي. هي راه جمعت الفلوس ولكن راه كتاكل العصا، فهمتي، راه كيبقاو يضربوا القنات، فهمتي، كيبقى فيها ما يتجمع، فهمتي، كيبقى ما يتجمع اصاحبي بصح. اش كدير؟ كتقول ها نمشي ما حدي قريبه، غنمشي ندير عمره مع السعودية والامارات راه ملاصقين، فهمتي. كتركبها في طاكسي ولا مع في طوبيس، كاين طوبيس واقيل، وال100% راه كاينين شي مدن في الامارات مع السعودية راه كيمشيو في triporteur، ها في triporteur الدراري. والله انا واحد الدريه قالت لي خدينا triporteur ومشينا دخلنا درنا العمرة. كدير العمرة وكترجع ثاني في triporteur للامارات، ومن الامارات كتقطع كتجي للمغرب، كتشري لامها appartement، كتدمق مع بوها، كتلقاه كيلعب ضامه مع دوك الرجال الكبار حدا الجنطه، فهمتي، كتلقاه كيلعب ضامه، كتدبر عليه، فهمتي، كتدبر عليه، كتلوح عليه واحد 10,000 درهم مليون كاع، كيبقى يرضى عليها كيقول لها سير الله يسهل عليك ديت امك، كتبقى تنقول عليا ديها معاك حتى هي، فهمتي، كيقول لها ديت امك اختك وهاني. كدوز واحد الشهر ديال التبعصيص هنا، كتكري طوموبيل، كتبقى تبعصص على الدريات، كتكون déjà هي جايبه معاها واحد 3 كونطرات ولا 4، كتجر معاها واحد 4 الدريات من الدرب باقي مغرر بهم، باقي فاهمين والو، كيشوفوها هي ضاربه عباية كحلة والسلاسل ديال الذهب والفلوس. كيقول لها من اين لك هذه؟ كتقول لهم خدامه في واحد المطعم، ولا كتقول لهم خدامه في واحد السوبر ماركت، انايا عاطيني la caisse، انا هي اللي كنتخلص. فوكا معاها انت، وباش عرفتي انت؟ وهي هذا كتقول اللي بغات هي من حقها، ولكن هي راه كتمشي كتخدم على 1:30 ارقص على 1:30، وملي كتسالي بالليل كيديها شي client، فهمتي، كيقول 2 كليانات، كاين اللي بعض الخطرات كيكونوا 3 الكليانات. دابا ديك الامارات عندكم تشوفوا غالطين، تشوفوا دبي ودوك التوينات العاليين وتصاحبوا ديك هي الامارات. حتى الامارات راه هي فيها العروبية، والله ما كان فيها البوادي، كاين واحد القوم كيسرع بحال الرحل كيعيشوا في الصحراء ديال الامارات، عندهم الجمال والرونج، الجمال والرونج، وفيها القيطون وفيها لاطونج، فهمتي، وكيبنيوها في الصحراء وكيبقاو دايعين تما في الواحات وداك الشيء، وهما الاصل ديالهم بدويين، ورجلو كيكون كيلبس 85، واش داك سميتو ديالو بونداكاني، الله يستر اصاحبي، فهمتي، وكيديوها 2 ولا 3، كيجي ديها واحد كيكون في داك السهرة كيتفرج، كيكون بيع مشى للسوق مثلا ديالهم الخميس، خميس ابو ظبي ولا شي لعيبة بحال هاد الشكل هادي، ولا حد الشارقة ولا 2 شارقه، الشارقة كتعمر ب2 شارقه، كيمشي تما السوق كيبيع شي جمل وكيدوز. لدبي كيتصل في شي night يشطح يسكر وهادي، وكتبان لي شي مغربية مزيانه كيقول لها غتمشي معايا، كيديها في الرونج، هي كتشوف الرونج كدوخ، كتقول هذا باين شي امير ولا شي لعيب، فهمتي صافي. وكيديها كيخرج بها الصحراء، ومني كيمشي لديك الصحراء كيلقى ربعه الرعاة ديال الابل، فهمتي، اربعة الرعاة ديال الابل، كل واحد هي واحد يمسك في واحد، كيبقاو يمعكو فيها حتى الصباح، فهمتي. الصباح يعطيوها ماشي مشكل، ما في مشاكل، مصاري كثير موجودة، مصاري كيتهلا فيها، يعطيها الفلوس وكتبقى تجمع. ولكن راه الموتور كياكل العصا صاحبي، ترى بحال بغيت تقول شي بيجو 205 ودخلتي بها في وسط هوريكا وغادي في ديك الجبال والحجار وهذيك، فهمتي شنو غيوقع لها؟ راه كتساز ديال المونتوسولات كيعواجو، الرويد كيتفشوا، الجوانط كيعواجو، حتى الموتور كيعمرها غبرة، كيشرب البرد، فهمتي صافي ما غير دير la ferraille لوحة، حتى ال mécanicien ما يصاوبهاش ولا لا صوبه، فهمتي ما غيتصاوبش اصاحبي لوحة la ferraille بيع الكيلو. كذلك الدريه ملي كدوز الامارات صافي واخا ما بقاش تصاوب، فهمتي ما بقاش صالح. علاش كيقول لك راه هذيك راه خسرها فلان، فهمتي راه خسرت. دابا شحال من مغاربة راه عندنا اللغة ديال اللهجة ديالنا، شحال من واحد تيحقرها اللهجة ديالنا، راه كلها حكم ومعنى، فهمتي معنى وحكم. الكلمات ديالنا حنا المغاربة راه واعرة الكلمات ديالنا والله. كيقول لك هذيك راه خسرها فلان، فهمتي هي كاين فرق ما بين خسرها والكلمة الاخرى اللي ما خصنيش نقولها في اليوتيوب، فهمتي خسرها صافي خسرت، ما بقاش تصاوب صح، صافي خسرت. واخا ما عادش دير لها، واخا تمشي للحمام، واخا تشري لها البرودويات، واخا تشري لها اي حاجة، صافي خسرت، فهمتي كيفاش خسرت صافي. ومني كتجي هي للمغرب هنايا كتخسر هذيك البركة، كتشري لامها appartement، فهمتي كتحسن الوضعية ديالها، كتقدر الا كانت جا مع العاقه مزيان كتقدر تاخذ شي حانوت وتفتح فيه صالون ديال كوافوره، وتما كيولي هذاك هو المقر، بحال بغيت تقول هذاك هو كيولي كينوب على السفارة تاع المغرب، فهمتي هو اللي كيولي يطبعوا فيه الباسبورات، كيطبعوا فيه الفيزات ديال الامارات. ياك ما واعر هاد الهضرة كنقول للدراري، ياك ما واعر ولا ما واعرش؟ المهم انا الدراري راه داويين، انا راه ما معاهم والو، فهمتي انا راه داوي، هذا هو اللي كاين. بلاتي نشرب الماء شحفوني وغنعاود لكم القصة كيفاش دابا من يكون انتقال، فهمتي من الامارات غيكون انتقال الى دولة اخرى، وشنو هي الدولة اللي كتمشي لها من بعد الامارات؟ يعني الامارات صافي كيما نقولوا صافي ما غيبقى يقبل عليها حتى واحد في الامارات، تفورات بحال هذيك الطوموبيل ما بقاش تقدر تمشي في الجبال، فين ممكن نقدروا نستعملوا هذيك الطوموبيل؟ انا جايكم. حنا قلنا لكم من بعد الامارات مشات هي في triporteur، درت عمره وجات للمغرب، كتعاود ترجع في الرحلة الثانية الى الامارات. من الامارات كتمشي للبحرين، حتى هي قريبه تما. هذيك البحرين بحال بغيت تقول المغرب مع موريتانيا، ما فهمتي كيفاش دابا المغرب على موريتانيا، فهمتي دابا مثلا الحاجة اللي كتمشى في موريتانيا ما يقبلوهاش المغاربة، فهمتي المغاربة فاتوها، وشي حاجة اللي صافي المغاربة ما بقاتش موضة، كما نقولوا ما بقاتش موضة في المغرب وترى موضة في موريتانيا، فهمتي مثلا واحد التيشورت صافي ما بقى كيرضى حتى واحد يلبسو في المغرب، فهمتي وفي موريتانيا يلاه ولا la mode يلاه كيتقاموا كيتخاطفوا عليه، فهمتي كيفاش دابا، فهمتوا كيف دابا هذيك اللي ديك المغربية صافي ملي كتحسن بها الوقت في الامارات كيبقى يقبل عليها حتى واحد، كدوز تعوج للبحرين. البحرين كيكون مع دوك هما باقيين شوية، باقيين بحال بغيت تقول باقا ما وصلاتش الحضارة بحال الامارات، فهمتي صافي كيقبلوا عليها ثاني بحال يلاه الدريه بحال باقا يلاه جديدة، فهمتي ثاني كيستعملوها واحد العام، ثاني كتجمع فيها العاقه، هما عندهم فلوس هذيك البحرين هي فيها الفلوس، فهمتي ثاني كتجمع العاقه. من البحرين عرفتي فين كتجي؟ كانت كتجي لليبيا، دابا ما بقاتش ليبيا صافي ليبيا تسدت. من البحرين كتجي للمغرب كدير الزيف، ملي كتجي للمغرب كدير الزيف، كدير النقاب صافي، وكتبدا لاعبه لك قال الله، وكتولي كتهز التسبيح القران، وكتولي تمشي تصلي التراويح في رمضان مع العيالات، وكيشوفوها العيالات كيقولوا شو دريه على من زويناتها وظريفه وكتصلي الصلاة في الاوقات ديالها، ما كرهتهاش لولدي والله. ومني كيشوف شي دري والدرب مشاو هكاك مع الزيف ومع داك الشيء والفولار وهادي، هو راه شكلا راه كتبان واعر، فهمتي دابا الدريه ملي كتلبس هذاك الشيء محترم والزيف وداك الشيء اي واحد يبغيها، فهمتي كتبان محترم. ولكن الموطور اصاحبي راه ماشي la ferraille، انت ما كاينش الموطور اصلا، انت بحال شريتي شي طوموبيل وما عندهاش الموتور، خصك تبدل لها الموتور، فهمتي؟ الموتور عندها مسيوس، فهمتي؟ ما كاينش اصلا الموتور، ما بقاش الموتور صافي، سال الموتور صافي سال. واش اللي ضاربه الامارات والبحرين وقطر وتجي للمغرب هنا باش تنهي المسيرة ديال صافي، كتشوف تتعيا. هنا المغاربة تا هما الدراري ديال المغرب مطورين، فهمتي؟ انت كتعرفوا هادشي، تما المغاربة ما دوزش عليهم الدكاك. المغاربة والمغربي كاع يتزوج بها كاع ويدعي وينعس مع الناس الاولى، كيعرفها مدوزه الحرب، كيسوس الزمن هو، فهمتي؟ كيسوسها ما يعقلش عليها واخا يمشي عليها للحبس، فهمتي؟ علاش كثير الطلاق في المغرب؟ راه بحال ما هكا والله. علاش المغرب كثير فيه الطلاق؟ راه كيجيبك كيلقى طنطن، هما عاد بالهم يدوزوا الدكاكه، راه كيجيبك كيعيقبك كيسوس دين امك صافي، تبقى ولدي كاينش هادشي، فهمتي؟ وهاني واش والله ما الحبس ولا هادشي، فهمتي؟ اللهم الحبس ولا يعيش حياته كاملة مدمدم صافي. ملي كيقبلوش عليهم الدراري تاع المغرب كيعيقوا بهم، اش كتقول صافي خصني نقلب على خدمة. كتمشي تشوف تيفي كيقبلوها، ملي تشوف تيفي الا كانت دريه بالدار هنا بنت المغرب وما عمرها خرجت من المغرب وبنت عائلة، ما يخدموهاش، ما تخدمش هي اصلا في شوف تيفي وما يقبلوهاش. كيجيبوا هذوك اللي كيكونوا مدوزين الخليج ومدوزين اوروبا، فهمتي؟ كتبغي تنهي المسيرة ديالها كتجي دوزها في شوف تيفي، كيكونوا عندهم ديك الخبرة او التجربة. دابا كيجيو واحد راجل مسكين وراه مخاصم مع مرته مثلا، شي لعيبة بسيطة، فهمتي؟ هي هادشي كيوقع. المراة ديالو مسكينه كتقلق، كتشوفو منيرفي كاعي ماشي على برجو، كتقول نخليه براحته هاد يومين باش ما نتكروازاش معاه ولا انا وياه في مشاكل وعندنا وليدات، غادي نخليه براحته. وكتهز حويجاتها وكتمشي لدارهم، فهمتي؟ كتقول بين ما رجع شوية تسوعه مع عقله وهادي او نجي عندو. هذيك شفتي فين كتسيق الاخبار، ما كيعيطش ليهم هو، ولا ما كيعيط ليهم برا، هو ما كيعيطش ليهم اصاحبي. صافي بلاتي ندير واحد اللعيبة الدراري.